السلام عليكم. النهاردة إن شاء الله موعدنا مع الدرس الثالث من سلسلة تعليم الأعمال اليدوية للمبتدئين أو تعليم الأعمال اليدوية من الصفر. في الدرس الأول اتكلمنا عن التيتانيوم والزنك، وفي الدرس الثاني اتكلمنا عن أنواع الملونات. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الوسائط اللي بنخلطها مع الملونات أو التيتانيوم والزنك عشان نعمل الألوان بنفسنا. طبعا معروف ان الملونات بجميع انواعها ما ينفعش نشتغل بيها لوحدها كألوان، وعشان نقدر نعمل الالوان بتاعتنا لازم نخلط الملونات دي مع وسيط عشان الالوان تبقى ثابته وما تطلعش. الوسيط اللي بنستخدمه في عمل الالوان اما يكون اساسه مائي واما يكون اساسه سولفنت او زيتي. يعني ايه اساسه مائي او اساسه سولفنت او زيتي؟ الوسيط اللي اساسه مائي يعني بيتخفف بميه او بيدوب بالميه، ما بنستخدمش معاه حاجه تاني. والوسيط اللي اساسه سولفنت او زيتي ما ينفعش نستخدم معاه الميه، نستخدم معاه بقيه المذيبات التانية، واشهرها طبعا التنر والنفط والبنزين. والخامات اللي اساسها سولفنت او زيتي بتكون اما دهانات او ورنيشات زيتيه او بيكون لاكيهات او بتكون دوكو، ودي اللي بنستخدم معاها المذيبات اللي اتكلمنا عنها، وبيكون مكتوب على كل عبوه منهم نوع المذيب اللي لازم نستخدمه معاه. ما ينفعش نستخدم معاها اي مذيب تاني غير المكتوب عليه. ودلوقتي هنتعرف مع بعض على الخامات بتاعتنا وشكلها. طبعا بالنسبة للخامات اللي أساسها مائي، أشهرها وأهمها وأسهلها هو الورنيش المائي. بيجي إما في عبوة صغيرة بالشكل ده، طبعا بصرف النظر عن الماركة بتاعته. عندنا ماركة اسمها سايبس وده اسمه أكريستار. دي عبوة كيلو، وده بيكون شكل الورنيش المائي زي ما احنا شايفين، بيبقى شبه الحليب بالظبط بس أتقل منه. كله بيبقى بالشكل ده بصرف النظر عن الماركة. ودي ماركة تانية من شركة كابسي اسمها كلير 752، برضو ماركة كويسة، بس دي العبوة الأكبر بتبقى 2 كيلو شوية. طبعا الخامات دي أسعارها في متناول أي حد، يعني الكيلو بيبقى وسطي سعره حوالي 25 جنيه. وطبعا زي ما قلنا الورنيش المائي بتخف بالمية فقط، ما ينفعش نستخدم معاه أي مذيب تاني. الخامة التانية اللي بنستخدمها واللي أساسها مائي برضو هي دهانات الحوائط البلاستيك، بصرف النظر عن اسم الماركات، لأن الماركة أو اسم المنتج بيختلف من بلد للتانية، وفي نفس البلد الواحد بنلاقي كذا اسم وكذا منتج برضو. المهم اللي يهمنا ان هو يكون دهان حوائط بلاستيك. ده دهان من شركة سايبس واسمه بوند 2000، والحقيقة النوع ده كويس جدا، انا بستخدمه باستمرار. سعر الكيلو حوالي 50 جنيه. المادة التالتة اللي معانا النهاردة واللي اساسها مائي برضو هي الصمغ العربي. طبعا الصمغ العربي بيجي بالشكل ده وبنشتريه من عند العطار، يكون شكله عامل زي كده بالظبط. في منه طبعا ممكن يكون موجود على شكل بودر في بعض الاماكن، ولكن سعره بيبقى اغلى واحنا مش محتاجين نشتريه بودر، وبنشتريه كده وبنتعامل معاه وبنسيحه بالميه. طبعا نتعامل معاه بالميه السخنه. بعد ما نتعامل معاه بالميه بيكون شكله كده بالظبط، بيكون شكله سائل بالشكل ده، وبعد كده بتحافظ في التلاجة، واما بيدخل التلاجة بيتجمد وبيبقى شكل الجيلي. وعندنا كمان الغيرة الابيض اللي هو غيرة الخشب، وده برضو اساسه مائي بيتخف بالمية زي بقية الخامات اللي اتكلمنا عليها. بس طبعا الغيرة ما يفضلش ان احنا نشتغل بيه لوحده في عمل الالوان، لكن ممكن نضيفه مع خامة تانية زي خامة الورنيش المائي عشان نتقل الالوان بيه. ودلوقتي هنتكلم عن الخامات اللي اساسها سولفنت او زيتي. بالنسبة للاكيهات والدوكو مش هنتكلم عنها خالص لانها ما تهمناش في الدروس اللي احنا بنعملها دي. احنا شغلنا في الخامات اللي اساسها سولفنت او زيتي هيكون على خامتين، اللي هي الورنيشات
الزيتية والسيلر. ده نوع من انواع الورنيش الزيتي، وبيكون لونه بالشكل ده زي لون العسل الابيض. هو مش واضح كويس لانه جوه العلبة طبعا فباين انه غامق، لكن هو لونه افتح من كده. وفي منه نوع بيبقى اسمه ورنيش دوكو، هو بيستخدم للخشب برضو بس يبقى مكتوب عليه ورنيش دوكو. النوع ده طبعا كويس جدا برضو، والشفافية بتاعته عالية ولونه فاتح. الورنيشات الزيتية دي في منها نوعين، نوع بيكون لونه غامق وده مع الوقت بيصفر، وطبعا مفضلش ان احنا نشتغل بيه خالص. وفي نوع تاني منها بيكون لونه فاتح زي الورنيش الدوكو اللي قلنا عليه، وده نوع كويس جدا في عمل الالوان زي الوان الازاز. وانا عملت قبل كده شرح ازاي نعمل الالوان الازاز من الورنيش الزيتي، وهتلاقوا الشرح ده موجود على القناة. طبعا الورنيش الزيتي بيتخف بتنر، ومهم جدا ان يكون التنر نوعه كويس، لان في انواع من التنر في السوق انواع رديئة جدا لما بنحطها على الورنيشات بتبوظها. لابد ان احنا نستخدم نوع كويس من التنر. المادة التانية معانا من المواد اللي اساسها زيتي او سولفنت هي سيلر الخشب. سيلر الخشب بيبقى بالشكل ده، وبيكون تقيل كده وبتخفف بالتنر برضو. انا عملت قبل كده شرح برضو لاستخدام السيلر في عمل دهان الشروزيه للخشب اللي هي الدهانات الشفافة، والحقيقة النتيجة بتاعته هايلة على الخشب في عمل دهان الشروزيه. ممكن ترجعوا الفيديو هتلاقوه موجود على القناة. ده شكل التنر اللي بنستخدمه في تخفيف الورنيش او السيلر. زي ما احنا شايفين كده وسائل جدا شبه المية بالظبط. ممكن نفضي منه شوية كده. طبعا اي حد يشوفه من بعيد يفتكره مية بالظبط. الورنيش المائي ودهانات الحوائط البلاستيك دي خامات اكريليكية، وهم افضل الخامات في عمل الوان الاكريليك، ونقدر نضيف معاهم غير الخشب لو عايزين نزود سمك اللون. وموجود على القناة اكتر من شرح لعمل الوان الاكريليك من الخامات دي. الصمغ العربي استخدمناه قبل كده في عمل الالوان المائية وطلعت النتيجة بتاعته هايلة الحقيقة، والفيديو بتاعه برضو موجود على القناة. اما الورنيش الزيتي فبنستخدمه في عمل الوان الازاز لان الشفافية بتاعته بتكون عالية وبيدي نتيجة كويسة جدا. وفي على القناة برضو فيديو لعمل الوان الازاز من الورنيش الزيتي. اما سيلر الخشب فاحنا استخدمناه في عمل دهان الشروزيه، وكل الفيديوهات دي هسيب لكم اللينكات بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو عشان تقدروا ترجعوا لها بسهولة. الخامات اللي بنذكرها دي كلها مش هنستخدمها في عمل الالوان بس، لكن هنحتاجها ان احنا نشتغل بيها في حاجات كتير جدا في الاعمال اليدوية، وطبعا هنذكر كل حاجة في وقتها. انا اللي يهمني دلوقتي ان احنا نتعرف على الخامات مع بعض ونعرف شكلها ايه واستخداماتها الاساسية ايه عشان الناس تعرفها كويس وتعرف تشتريها. اللي شايف انه استفاد من الشرح بتاعنا النهاردة يا ريت يدعمنا بلايك وشير للفيديو عشان نقدر نوصل لاكبر عدد من الناس. وزي ما بقول دايما من غير دعمكم القناة دي مش هتكبر ومش هنقدر نوصل المعلومة لأي حد، واكيد في ناس كتير محتاجة تعرف المعلومات دي. شاركوا معانا في توصيل معلومة مفيدة لأي حد محتاجها. نتقابل على خير في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.